وانا تاني عاوتاني. عيدكم مبروك يا خوتي، مبروك عيدكم، عيدكم مبروك يا الحباب، صحة عيدكم. ومبروك عواشركم اخوتي، تعيدوا وتعاودوا بطولة العمر والصحة. يوم الفرحة والأجر وفعل الخير. ونتمنى ربي يتقبل لكم الصيام والقيام يا ربي يا كريم. وهذا النهار هذا كبير عند الله، ما كاين عجلال بمن جلالبك، وسلم عليا نسلم عليك. السلام عليكم، السلام عليكم، جاي من مكة. السلام عليكم السي. والله يا خويا الا كنعيشوا النفاق الاجتماعي، بنادم رمضان كامل وتم شانف تا وياه، شي ما يشوف في شي، ونهار العيد مبروك العيد ما مبروك العيد. اي أنت الملاك والتملك والملك والموت، أنت الهلاك والتهلك والهلاك والهول. الدراري تبقاوش قلنا ما خدامينش، احنا حرفه جديدة دبرنا لكم عليها، كل عيد انت سعيد. أنت الذي في كل أندرات سوى فيك الموت، أنت الذي في كل أندرات سوى فيك الموت. ها هي هاد الحرفة هادي كتبغي شوية الصبر، الصبر على راسك، تقدر طيح في شي واحد يعطيك على درهم. المهم ما تقلق ما والو، درهم على درهم ايوا راك تم. Hey, chiqui cabezón que potron popon de sa, como ها عائلتي مني كنكونوا كنتسحروا. tu pot opo pum ta ta pum pa pum ta ta tu. الله يلا يحلف يخرج لها مني فاش هذا هو الضحك اللي كيفرقع. والحاج مسكين باينة فيه فايق عبز يتسحر، ما عرف يهضر مع الدريه ولا مع الدري، تفرقعوا ليه فوق الطابله. ناري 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 شحال خايبة، شكون اللي وقعت ليه؟ دخلنا عليك بالله تكون نايض كتسحر وتوقع لك هاد الحالة. واش الصوم ولا تفطر؟ نفطر. ومالك حنيني باقي ما حقش عليك؟ عمري 21. 21 عام حنيني، عند بالك باقي صغير؟ 21 مازلت صغير، كاين نوصل 24 ان شاء الله تنصور. ويتك ويتك على الزين باقي صغير لينا 24. انا انك اللي شافك صباح منك. وتخلينا من الضحك دابا بالمعقول، واش كيقلقك رمضان ولا لا؟ انا ما يقلقنيش رمضان، نفطر نهار الاول، نهار الثاني، نهار الثالث ما نتقلقش نواصل. وياه حنيني صعيبة على البديه. ودابا ما كتصومش، عندك هادشي عادي؟ عادي. وكيفاش عادي؟ عندك شي اعذار علاش ما كتصوم؟ ما عنديش اعذار، لاباس عليا. هكا قول لي باغي تفطر وصافي. انا حياتي كاملة فاطر. و en plus انا اصحابي كلهم ماشيين لجهنم. يا باغي ديروا شي قصاره في جهنم. باش نعملوا لما غادي، اش تحبنا نعملوا في الجنة؟ ودابا حنا كنهضروا على هذا، حنا زعما في المغرب كلشي صايب. والله في المغرب ça va، انا في تونس ما كنتش نصوم، وهنا وليت راني نصوم معناتها normal. تبارك الله عندنا الايمان. وعلاش ما صمتيش في تونس صمتي في المغرب؟ les jeunes اللي كيفي ما يصوموش، فما 50% تصوم و50% لا. وعلاش ما كيصوموش؟ خاطر ما يخموش في الدين، ما همش مخمين فيه الدين جملة معناتها. ما نحكيوش برشا على الدين في تونس، حتى في المواضيع نتاعنا نتاع كل يوم الدين ما نحكيوش عليه. وزعما حنا عندنا كيهضروا عليه. هنا تحكيو برشا على الدين انتوما معناتها، حتى les jeunes كي يقعدوا مع بعضهم يحكي. وراه بصح اخويا والله ما كذبتي، راه بنادم سكران عندنا وكيدوي لك في الدين، تبغي عاد تسكسو تحشم يقول لك قمعتيني. انا بعطيك الخمسة هذه بس بشرط انك تبكي. لحظة. قسما بالله تيطيح عليك الباطل، الدري ما قاسو حد بدا ينوح. ورا وجهك. وتقمص الدور. بقول لك اذا تكلمتي قسم بالله ادي لك 50 جنيه. وحنتات والفلوس راه كتدوي. نضرب معافك عافك عافك نضرب معافك. والله ما عندي بالله. ما عندي. وكاين هاد النوع ديال الدراري الصغار نهار العيد، درم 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 درم. عافك نضرب مشيت شري ثاني ده بالله. عافك نضرب درم يضرم يضرم والله مشيت بالله يضرم يضرم. والله ما مشيت. عيا ما يطلب فيه ما عطاش، كاين اللي عم ريح في بلاصتو وكتجي حتى لعندو. حاضر غادي المدرسة. هاكا واحد الدري باش تاخذ. الله يغلبك على الزمان والله يغلبك على المرأة. والدريري هذا مرضية مرضي بو. اسماعيل، الا تخاصم مع باباك تمشي معايا ولا تبقى مع باباك؟ بقى مع بابا. وانا ما غتبعنيش. ما ندحش على الدحش هو اللي كتبيع عمو. واش قلت لكم؟ قلت لكم الدري مرضي بو. مالو دحش. ما حشمتيش تطفي علينا ال compteur ديال الضو البارح بالليل؟ بس ملي جات صاحب ماما ما تشوفيش. برد. وإلا ما رديتوش البال هاد اللقطة راه دايزه في الاذاعة. سيدي نصر الله. هادشي ديال طريقه. تيصحاب لك نعساتو. سيدي نصر الله، راني مراتك، احنا حلال على بعضياتنا. كان عندي واحد المشكل في كتافي مع النزليه شوية، الا تكيت دابا غادي يضرني. وفوتي عليك السيد راه مهرس من كتف. نشوف. الله اكبر. ونعاود ناكد لكم هادشي راه دايز في الاذاعة. هو الناس اللي تحت في الصاله. لا ما مزروبينش على الولاد. واش ما كتعرفش باللي العيالات الموظفات كيتخلصوا على ال congé د الحباله؟ قول بسم الله وان شاء الله كلشي غيكون بخير. كلشي داز بخير. شوف السر اللي طلعوا ما شاء الله. غنفتح لك دور نشوف. حيد القميجه. كلتو جيبي ديك القريعه المعلومة. الاولى قلنا نصفيو النقية، الثانية نصفيو النقية، الثالثة دوزناها بزاف بزاف. الله اكبر. ناري فيقتيها، علاش فيقتيها؟ خلعتيها مسكينه كانت ناعسه. إذا كان البشر مخلوق من طين، تي حاجة وما يتمثل، تي مخلوقة من الذهب، من الجوهر، من ال diamant. لا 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 لا، انا على ما كيبان ليا شي نهار غنبانو في النتفليكس. oui حبيبه، الو ما كنسمعكش. الو oui حبيبه، انا في ال pâtisserie، نجيب لك شي حاجة معايا. بالنسبة للناس اللي ما مفرجينش في هذا الشيء، مجوجه بواحد كبير وكتعشق في هذا الصغير، دابا راه معاه وكدير ليه فهمتي الطرقان باش تكذب عليه وصافي. oui سي داود فين؟ بغيتك ضروري. مدورين وبيناتهم كيجونكليو بيه. je t'aime. وتدخيتي هادي حتى هي شابت شعرها كتسحب راسها كاوريه وتخرج لنا من الجن. تولي بغيت نسولك، واش دابا انت زعره ديال بصح زعما d'origine؟ وتا راه بغينا نعرفوا واش هي d'origine، انت فين عمرك شي شهبه زرقاء؟ فراني ودحنيني. لا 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 لا، هادو تحمسوا بزاف. أو. تحمسوا. والله خوتي هادشي اللي ولينا كنشوفو، والله ما بقيت كنتفرج في التلفاز، بقيتش عارفه اش واقع فيها. واش هذه الاولى؟ لا اختي ما عرفتها واش الاولى ولا الثانية. شوفي تي قولي لي. الحمد لله الحمد لله، وجهك منور الحمد لله. هو كتعطي امل في الحياة. نزيد دمره نادم مريض وتقول لي ناري شوف كي وجهك الصفر ما هادي، بعدا قالت لي الله الا منور. خوت الله يدير الشاول ديال الخير، تهلاو ليا في راسكم.